كتعرفوا ديك الدغميره او ديك الحراق اللي كيكون في الكاميله وكيكون زوين، كيكون بنين، كيعجبنا، كنضربوه بالخبز كيعجبنا بزاف. هذيك غنحطها لكم في فيديو ونعطيكم العصاره ديال التجربة ديالي في الغربه، وشنو هما الاخطاء اللي درت، شنو هما الحوايج اللي ما ديروهمش، شنو هما الحوايج اللي غادي تحتاجوهم معاكم ولا اللي غتجيبوهم معاكم. هادشي كامل غادي تشوفوه في هاد la vidéo هذا. حاجة وحده اللي غادي نطلبها منكم باش تساعدوا القناة انها ديما تبقى تلوح لكم فيديوهات جداد، هذيك like او comment مهمة الدراري، وسير على بركة الله. اول حاجة غادي نبداو بها وغتكونوا سمعتوها عند بزاف ديال الناس اللي كتسولوا كتقولوا مثلا نصحني شي نصيحه، اش كيقول لك؟ كيقول لك خاصك تجيب معاك حرفه وخاصك تجيب معاك لغه. وكاين اللي كيقول لك عاوتاني الا ما عندكش حرفه وما عندكش لغة بلا ما تجي. انا ما متفقش. غادي نقول لك مهم انك تكون عندك skills، مهم انه يكون عندك حرفه، ومهم انه يكون عندك لغه. ولكن الا ما عندكش تقدر تجي هنايا وتعلمهم، تعلم لغة تعلمها هنا، وحرفه تعلمها هنا، تقدر تجيبها معاك، تقدر تجي تعلمها هنا. ولكن كيكونوا شوية الصعوبات في الاول، الا ما عندكش اللغة وما عندكش حاجة كيكونوا واحد الصعوبات. ولكن انت خاصك تعرف بانك انت ملي كتجي لبلاد جديدة ما كتعرف حتى شي واحد، ما عندكش معلومات بزاف على ديك البلاد، ما عندكش des contacts، فضروري كاين شوية التكرفيس. ولكن داكشي كيكون غير في البداية، من بعد ما كتعرف على ناس، كتكري، كتبدا خدام، كتسكن، فمن بعد كيبدا داكشي كيجيك ساهل. حنايا ملي كنتزادوا مثلا في l'Europe ولا في ميريكان ولا في المغرب، كنتزادوا في واحد المحيط، هذاك المحيط اللي تزادينا فيه قادر يكون ماشي هذاك هو المحيط ديالنا. كنقرروا اننا نرحلوا من داك المحيط الام، نقلبوا على المحيط اللي غيناسبنا. مثلا ارنولد خرج من النمسا مشى لميريكان باش يحقق الحلم ديالو، فوندام خرج من بلجيكا ومشى لميريكان باش يحقق الحلم ديالو، والعكس. فبعض المرات الانسان كيخصو يخرج من المحيط ديالو ويقلب على بيئة جديدة اللي يقدر يحقق فيها الاحلام ديالو. bien sûr كنقول ان الانسان ديما يمشي للطرق القانونية. انا دابا كاين اللي غيقول لي، انا عارفكم اش غتقول لي في les commentaires، ولكن انا anti شي حاجة غير قانونية ولا شي حاجة تلوح بها لنفسك باش توصل لواحد الحاجة. انا كنهضر دابا حاليا بطريقة قانونية. من الاخطاء اللي كيطيحوا فيهم الناس، مثلا كتلقى واحد الانسان عنده خدمة ديالو و salaire زوين وكافي في المغرب، عنده السكن ديالو، ما خصو حتى شي خير، كيشوف فيديوهات في الانترنت ديال واحد عايش في l'Europe، كيقول واو انا بغيت نعيش في اوروبا، فكيمشي كيسمح في هذيك الخدمة ديالو، ويقدر لا قدر الله يبيع الدار ديالو ويقطع billet ويطلع بحالو l'Europe. وملي كيطلع لاوروبا كينعس في الزناقي، كيوقعوا له مشاكل، ما كيلقاش خدمة الى اخره، كيتصدم بالواقع، كيتلف، كيبدا يقول لك اوروبا ما فيها ما يدار، قيدتوني جبتوني لاوروبا الى اخره. فاحنا اصدقاء ما خصناش نطيحوا في هذه الاخطاء. ما بين الاخطاء كيطيحوا فيهم الناس هي هذه اغلبية. فاحنا قبل ما ناخذوا واحد la décision، قبل ما ندخلوا على واحد التجربة جديدة، ما كنجيوش نبيعوا الاراضي ديالنا والديور ديالنا ونخرجوا من خدامينا وكنمشيو لواحد البلاد اللي ما كنعرفوا فيها حتى شي واحد وكنقولوا OK انا باغي نتغرب. لا، قبل ما كنسمح في الخدمة ديالي كنمشي نشوف الدعوة كيفاش دايرة، كنمشي مثلا المانيا ولا هولندا ونشوف واش قدرت نجيب راسي، واش كاينه الخدمة، واش كاين سكن، واش انا ارتحيت في ديك البلاد، واش ديك البلاد هي البيئة ديالي. قادر تمشي لاوروبا ما تلقاش راسك فيها، ما عجبكش، ديك اكتئاب، تمرض، تقول لا كون بقيت غير في المغرب ندمت الى اخره. خصنا نعرفوا باننا قبل ما ناخذوا واحد القرار ولا قبل ما نديروا واحد la décision في حياتنا، كيخصنا بعدا نديروا واحد l'analytique، نحطوا بزاف ديال الامورات ونخرجوا باستنتاج واش خدامه لينا l'Europe ولا ما خداماش لينا. كيف ما كنعرفوا كاينين بعض الناس اللي كيكونوا امورهم مزيانه، عندهم وريقاتهم الى اخره، كاينين بعض الناس اللي كيجيو فيزات ولا كذا كيكونوا بدون اوراق، كيطيحوا مثلا في هولندا، كيطيحوا مثلا في الالمان، كيديروا بعض الاخطاء. هذا message ليهم بجوج. من الاخطاء اللي كنديروا هو اننا ملي كنجيو لواحد البلاد جديدة، اولا مثلا ملي كنكونوا في واحد البلاد كنتعرفوا على ناس، وهذوك الناس كنريحوا معاهم في قهوة، كنبداو نعاودوا ليهم امور ديالنا الشخصية، فين كنسكنوا، فاش خدامين. مثلا واحد خدام ما عندوش الوراق في واحد الدار كيجي يقول له كنسكن تماك، مثلا كتقول له انا راه غادي نتزوج ولا راني مزوج فلانه. تنعرفوا باللي اغلبية دوك الناس اللي كيريحوا معاكم في القهاوي ديال العرب او ديالنا حنا المغاربة والجزائريه والتوانسه، واخا حنا ماشي عرب، كنبداو كيبدا التبركيك. كاينين الناس راه ما باغينش يعاونوك، باغيين ياخذوا منك غير المعلومات، كتلقاه مريح معاك باغي ياخذ منك معلومات، وكياخذ منك معلومات كيلوحك بحال شي كلينيكس. فاحنا ما كنعطيوش راس الخيط للناس وما كنعطيوش لبنادم اموراتنا الشخصية. وديما كنقول لكم انايا قلل الصحاب وكثر المعرفة في هاد الغربة هادي en général. حاول ما ديرش بزاف ديال الصحاب، كنديروا مثلا واحد ولا جوج ولا ثلاثة ديال الاصدقاء، واغلبيه ديال les contacts اللي عندنا في التليفون كنديرهم معرفة، خدمة، business. الناس اللي كنتعامل معاهم business and business. غنخدم مثلا، اجي سمو كاينه خدمة ولا مثلا كاينه واحد البيعة وشريه هنا او لا الى اخره. ما كنكثرش عليا قوة الناس في حياتي، ما كنكثرش عليا قوة الاصدقاء. واحد الصديق ولا جوج كنريح نتقهوى معاه، كنتفاهم معاه، منسجم معاه، طاقته مناسبة مع طاقتي ومزيان، كنمشيو بحال هكا. اما باش كنكثروا الاصدقاء ونكثروا مثلا، داكشي كيكون فيه غير المشاكل في الغربه. فديما كنقول بانه قلل الصحاب وكثر المعارف. كنسمع بزاف ديال الناس كيقول لك عندنا شنو هما الحرافيل المطلوبين، شنو غنجيب معايا من المغرب، شنو الحرفة اللي نقدر. اي حرفه كتجيبها معاك كون على يقين تخدم بها. كنتي عندك مع البني، وملي كنقول لك بني ماشي البني في المغرب، البني هنا عنده قيمه، هنا كتشد مزيان. حلاق، اي حاجة كدير، الصباغه، اي حاجة كديرها فهي خدامه لك هنا مزيانه 100%. ما تبقاش تفكر شنو الحرفة اللي مطلوبه، اي حرفه تجيبها معاك راه غتخدم بها هنايا. وماشي ضروري تجيب معاك حرفه واعرة ولا بزاف د الحرافي، راه كدير كنتي غير bricoleur تخدم. اللي كان عندك مع البريكولات، كتعرف تبريكولي، تعرف تركب شرجام، دير داكشي ديال les mobiliers، تركب باب، المهم bricoleur كيف ما كنقولوا. كتكون bricoleur راه غتخدم. سي ما تكونش عندك شي حرفه معينه، تكون غير bricoleur راك تخدم. واللي كنوصي عليها هما ال skills، المهارات. وكاين اللي يقول لي انا ما عنديش لا مهارات، غتجي هنا وغادي تاخذهم، ماشي ضروري تجيبهم معاك، غتجي هنا وغتاخذهم. فهذا هو الاخر ديال la vidéo، غادي يكون هذا part 1 ديال la vidéo. الا شفت هاد la vidéo دار تفاعل وخليتو لنا like، comment، وصل هاد الفيديو للناس، غادي ندير لكم part 2 ان شاء الله. شكرا بزاف، تحياتي لكم، bye bye.